Bonjour, chers élèves. J'espère que vous allez bien, ainsi que vos familles. Aujourd'hui, on va voir l'équilibre d'un solide soumis à deux forces. توازن جسم صلب خادع On commence notre لقوتين. cours avec une situation de départ comme le montre l'image suivante. غنبداو الدرس ديالنا بواحد الوضعية ديال الانطلاق كيف ما كيوضح الصورة عندنا فيها لاعب ديال كرة القدم مثبت كرة فوق الرأس ديالو، يعني الكرة في حالة توازن. حنا بغينا نعرفو من خلال الدرس الشروط ديال التوازن ديال هاد الكرة، هذا هو الهدف من الدرس كامل. لي كونديسيون ديكيليبر دان سوليد اس. هادشي اللي غنعرفو من خلال الدرس ديالنا. في الاخير ديالو غنسجلو شنو هما شروط التوازن ديال ديك الكرة. Grand 1, l'équilibre d'un solide soumis à deux forces. توازن جسم صلب خادع لقوتين. حنا هاد الدرس هذا غنحاولو نديرو على شكل تمرين. اكتيفيتي. هاد التمرين هذا غنمشيو بالتدريج ونجاوب على الاسئله ديالو باش نستنتجو قواعد. Expérience. On prend un anneau léger de masse négligeable associé à deux dynamomètres. Dynamomètre 1, dynamomètre 2. anneau هي حلقة خفيفة كتلتها مهملة في توازن كما يبين الشكل جانبه. حنا شفنا في الدرس السابق الدور ديال الدينامومتر هو جهاز كنقيسو به شدة القوة. بالنسبة للأسئلة اللي غتجي، السؤال الأول: لو بيلون دي فورس اكزيرسي سيغ لانو، حصيلة القوى المطبقة على الحلقة. عندنا هذه الحلقة. لي فورس اكزيرسي سيغ لانو هما شكون؟ عندنا دينامومتر 1، دينامومتر 2 اي لا فورس اكزيرسي باغ لا تير. هادشي غنكتبوه. نبداو بدا سيستيم ايتودي. المجموعة المدروسة هو لانو هي الحلقة. عاد نستخرجو القوى. فورس اكزيرسي F1 force exercée par le dynamomètre 1. ياه. F2 غنسميوها F2. حنا كيفما شفنا في الدرس السابق ديال القوة كنرمزو ليها بمتجهة. F2 force exercée par le dynamomètre 2. P force exercée par la terre sur l'anneau. هادو هما القوى اللي عندنا. ندوزو واحد الملاحظة. هاد لانو شنو قلنا عليه؟ دو ماس نيجليجابل، كتلتها مهملة. ولا كانت الكتلة مهملة كتكون القوة المطبقة من طرف الأرض حتى هي مهملة. غنعتبروها في هاد التمرين كتساوي صفر، يعني الشدة ديالها كتساوي صفر. هادشي اللي غنديرو هنايا في هاد غومارك. لانتونسيتي دو لا فورس اكزيرسي باغ لا تير اي فيبل. بي ايكال تقريبا صفر. دونك لانو اي اون ايكيليبر سو لاكسيون دو دو فورس. اذا غيبقاو عندنا دو فورس اللي هي F1 و F2. السؤال اللي من موراه، حنا دابا جردنا القوى، درنا لو بيرو دي فورس. كاين جوج F1 و F2. F1 المطبقة من طرف الدينامومتر واحد، F2 المطبقة من طرف الدينامومتر جوج. السؤال الثالث غنحدو المميزات ديال كل قوة. ديتيرميني لي كاركتيرستيك دي فورس F1 et F2. مميزات ديال القوة ولا لي كاركتيرستيك ديال فورس كاين 4. بوان دابليكاسيون، نقطة التأثير. ديريكسيون اللي هي الاتجاه. سونس اللي هو المنحى. لانتونسيتي اللي هي الشدة. نمشيو نطبقو هادشي على التمرين ديالنا. F1 ها هي F1 هي القوة المطبقة من طرف دينامومتر واحد. نقطة التأثير ديالها فين كاينة بالضبط؟ على الحلقة، كاينة في البوان O1. غنجيو نكتبو هنايا بوان O1. ديريكسيون اتجاه. شكون هو المستقيم اللي كيحمل لينا هاد القوة هادي؟ هو هاد المستقيم هذا O1 O1 A. المستقيم كنرمزو ليه باش نديرو قوسين. سونس المنحى من الى منين الدينامومتر اش كيدير منين كيجر الحلقة من O1 في اتجاه اولا في المنحى ديال A. O1 vers A. لانتونسيتي هي اللي كيشير لها الدينامومتر. الدينامومتر كيشير الى 3 نيوتن. ولا بغينا نكتبوها غنديرو F1 كتساوي 3 نيوتن بلا متجه. لانتونسيتي ما فيهاش متجه. F2
هي القوة المطبقة من طرف الدينامومتر جوج على حلقة. فين كيطبق القوة الدينامومتر جوج؟ هنايا في النقطة لو بوان وجوج. المستقيم اللي كيحمل لينا هاد القوة هادي اللي هو ديريكسيون هو المستقيم او جوج بي. لو سونس المنحى او دو فير بي كيجرها فيغ بي او دو فير بي. لانتونسيتي تاع الدينامومتر 2 كيشير لينا الى 3 نيوتن. 2 3 نيوتن. مزيان. انا غنعاود نشرح. طلبوا منا نديرو مميزات ديال القوه F1 وقوه F2. قوه F1 مطبقه من طرف الدينامومتر 1 والقوه F2 مطبقه من طرف الدينامومتر جوج. مشينا رجعنا للشكل المجموعه المدروسه ولا السيستم ايتيودي هو لانون اللي هو الحلقه. كاين جوج ديال القوى اللي عندنا لا فورس اكزيرسي بار لو دينامومتر 1 القوه المطبقه من طرف الدينامومتر 1 ولا فورس اكزيرسي بار لو دينامومتر 2 القوه المطبقه من طرف الدينامومتر جوج. غنبداو القوه. نبداو بالاول. الدينامومتر 1 كيطبق قوه فين؟ في النقطه او واحد. اذا بوين دابليكاسيون او نقطه التاثير هي او واحد. لا ديريكسيون هي يعني المستقيم اللي كيحمل لينا هذا المتجه هو او 1 ا. هو هذا المستقيم هذا. بقات لينا لو سونس المنحى من كيجر من او 1 فير ا. الشده اللي هي لانتونسيتي كيشير لها الدينامومتر هي 3 نيوتن. نفس الشيء بالنسبه للدينامومتر جوج. بوين دابليكاسيون هي او 2 ديريكسيون المستقيم او 2 بي لو سونس او 2 فير بي لانتونسيتي هي 3 نيوتن 3 نيوتن. شنو كتلاحظوا ما بين F1 ما بين مميزات F1 ومميزات F2؟ النقاط اللي مشتركه كاينه لانتونسيتي عندهم لا ميم لانتونسيتي نفس الشده. بالنسبه لو سونس كما كتلاحظوا هنايا عندنا منحى ديال القوه المطبقه من طرف الدينامومتر واحد هي هذه من او واحد فيغ ا والقوه المطبقه من طرف الدينامومتر جوج من او 2 في. شنو واقع؟ عندهم منحيان متعاكسان سونس اوبوزي. ها الملاحظه الثانيه. الملاحظه الثالثه عندهم نفس الاتجاه. الا شفنا هذا المستقيم هذا او واحد ا او واحد ا الا كبرناه غنلقاه هو نفسه او 2 بي. اذا عندهم نفس المنحى ميم ديريكسيون سونس اوبوزي ميم انتونسيتي. داكشي اللي غنديرو في رابعا كومباري لي كاركتيرستيك دي دو فورس F1 et F2. ميم ديريكسيون نفس اتجاه ميم انتونسيتي نفس الشدة دي سونس اوبوزي منحيان متعاكسان. Cinquièmement, généralisation. Un solide S est en équilibre sous l'action de deux forces F1 et F2 si ces deux forces ont même droite d'action, même direction, même intensité. F1 égale F2 des sens opposés F1 égale moins F2. يعني باش يكون عندنا واحد الجسم صلب في توازن تحت تأثير قوتين F1 و F2 خصو يتحققوا لنا ثلاثة ديال الشروط. خصو يكون عندهم نفس خط التأثير يعني من نفس الاتجاه نفس الشدة F1 كتساوي F2 قلت لكم بلا متجهات والجهاز اللي كيقيس لينا الشدة هو الدينامومتر دي سونس اوبوزي منحيان متعاكسان يعني دوك القوى عندهم منحيان متعاكسان. هادو هما شروط توازن جسم صلب خالي لقوتين. كاين ثلاثة. كاين واحد الملاحظة F1 إيكال موان F2 بالمتجهات. نقدروا هاد F2 نجيبوها لهنا تولي عندنا F1 بلس F2 إيكال المتجهة منعدمة فيكتور نيل.